من مياهه استل التاريخ فأسه وبدأ ينبض بالحياة، وانحساره علامة من علامات القيامة. على ضفتيه قامت جنات عدن، وبفضله نشأت أقدم الحضارات وأعرقها. قدسته الأديان السماوية وغير السماوية، ومجدته كتب التاريخ، واليوم يتهدد بكارثة جفاف غير مسبوقة. فهل حقا ينذر انحساره باقتراب القيامة؟ الفرات، النهر الأسطوري العظيم. من جبال طوروس في تركيا ينبع هذا النهر العظيم، حيث يتكون من اتحاد نهرين آخرين هما مرادسو وقرصو، اللذين ينبعان من شمال شرق الأناضول. ينطلق الفرات صوب الجنوب لمسافة 2800 كيلومتر، مارا بسوريا والعراق بعد تركيا. يشترك مع دجلة في نفس المنبع والمصب وفي اتجاه جريانه جهة الجنوب لمسافة تبلغ 1784 كيلومترا. يغذي النهر على طول مساره عدد كبير من الروافد الصغيرة المنتشرة في سوريا وإيران والعراق، مثل الخابور والزاب الكبير والزاب الصغير، ليحول كل مكان يمر فيه إلى جنة كبيرة، إذ نشأت سهول منبسطة وخصبة على ضفتي حولت مصير البشرية عبر التاريخ. مقدس في الأديان. الفرات نهر مقدس في الديانات السماوية وغير السماوية، وتعد المندائية أكثر الديانات تقديسا للفرات، إذ يحتفل المندائيون في العراق والعالم بعيد الخليقة، أو ما يسمونه عيد البورونايا، أهم أعيادهم، والذي يستمر ل5 أيام يسمونها الأيام الخمسة البيض. يتعمدون خلالها بمياه النهر، حيث يعتقد هؤلاء أن آدم وحواء خلقا في مدينة الجرنة، وفيها خلق الله لهما جنات عدن التي يمر منها النهر، وهناك نمت الثمرة المحرمة. وتقول الأسطورة أن تلك المدينة تقع في محافظة البصرة حالياً، قرب شط العرب الذي تكون من التحام نهري دجلة والفرات. وفي الكتب المقدسة ذكر الفرات أكثر من 30 مرة، أغلبها كان مقرونا بذكر بابل، في إشارة إلى أن المقصود من الفرات هو أرض العراق وتحديدا جنوبه. كذلك يعتبر اليهود الفرات نهرا من أنهار الجنة، ويصفونه بالنهر العظيم أو بالنهر الكبير. نهر تاريخي. على ضفاف الفرات دارت أشرس وأكبر المعارك في التاريخ، ومنها واقعة كربلاء ومعركة الليس أو نهر الدم، التي دارت في ربيع الأول من العام 12 للهجرة في العراق، بين جيش المسلمين بقيادة خالد بن الوليد وجيش الفرس الساسانيين بقيادة جابان، وانتهت بهزيمة ساحقة للفرس. كذلك فإن ضفاف النهر كانت مسرحا لأحداث جسام، فله أثر في المدونات القديمة لدى جميع الحضارات التي سكنت شاطئيه، ونبوءات كثيرة ذكرت أن هذا النهر سيشهد المعركة الأخيرة للبشرية المعروفة بمعركة هرمجدون، حيث سيكون الفرات نقطة الانطلاق والالتقاء مئات الملايين من الجنود لتصطدم بجيوش الشر في وادي حوران وسهول الأردن. ومن الأساطير المتعلقة بالنهر العظيم أيضا أن اليهود كتبوا عهدا بتدمير بابل في السبي البابلي، وربطوا هذا العهد بحجر ورموه في نهر الفرات. أما في الإسلام فالفرات نهر من أنهار الجنة، ويعد انحساره علامة من علامات يوم القيامة ونهاية الزمان، إذ ورد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن من علامات القيامة انحسار الفرات عن كنز عظيم. كذلك ذكر النهر في حديث لرسول الله صلى الله عليه وسلم بأنه رأى 4 أنهار بحادثة المعراج، كان 2 منها الفرات والنيل.
الفرات هو أحد الأنهار الكبيرة في جنوب غرب آسيا، وأكبر نهر في الصفيحة العربية. لكن وبعد أن كان نهرا تنمو على ضفافه الجنان وينبض بالحياة ويزرع الحياة أينما مر، يعيش النهر اليوم انحسارا كبيرا، إذ تنفطر قلوب العراقيين والعرب على جفافه وشح مياهه، وسط اتهامات لتركيا وإيران بالتسبب بكارثة انحساره بسبب السدود الجائرة التي احتكرت النهر وتلاعبت بمجراه لتسيطر على خيراته، حتى ظهرت أقاويل بأن النهر يعيش آخر أيامه، ودعوات لكف الأيادي التركية والإيرانية عن نهر عظيم عمره يساوي عمر الحياة على هذه الأرض. فما رأيك بقصة هذا النهر؟ وهل كنت تعرف قصته وتاريخه من قبل؟